إخواني وأخواتي، العشر الأخير من رمضان أفضل من العشرين الأول من شهر رمضان، ومما يدل على ذلك أن الله تعالى استودع العشر الأخير من رمضان ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. ومما يدل على ذلك أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأخير من رمضان ما لا يجتهد في العشرين الأول، فإذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله صلى الله عليه وآله وسلم. وكان أيضا يعتكف صلى الله عليه وآله وسلم في العشر الأخير من رمضان كل سنة. هذا يدلنا على ماذا؟ يدلنا على فضل العشر الأخير من رمضان. ولذلك الإنسان إذا فرط في العشرين الأول فعليه أن يجتهد فيما بقي من أيام رمضان ولياليه في يعني القيام وتلاوة القرآن والدعاء وكثرة ذكر الله وجميع العبادات المشروعات.